وميتكم. الخطة يا زين الشباب. الغلمان حيتلقوا الضربة الأولى وانشتت شملهم، والشبان حيهجموا عليهم ويكسروا شقتهم، والكبار حيودوا الجميع،
كيف يدوسوا على الحوامل ويزوفوهم المرض؟ كيف يا رجال؟ ملك كيف بلا فصيح. ادفع يا ولد التهوب. ادفع منك. ارجع يا عطيه. كمل انت روخ العاد. فين يا عطيه؟ هيفسد العركه زي عويده. اسحبه بالقوه يا ولد. ابعي ارجع يا ولد الفرطوس انت وهو. اللي هيقرب ناحيتي هكسر النبوده على دماغه. عندك يا ولد. عندك يا جرم انت وهو. ريح فين انت روخ. ارجع يا ولد. ارجع. جاك وجع في بطنك. الوقت ما هو وقت مزاح يا عم عطيه. انا ما اعذرش. هذا سليم عيب عليك. طب قسما عظما اللي هيكون منكم رفع نبوته لكسر له ركبه ومشيه عرض. وبعدين هو معاك يا عطيه. اباي اصطبر يا شيخ رشوان. اصطبر مالي. حسيبكم دلوقتي تتعاركوا وتسيحوا دم بعض. بس هي قولوا لي الاول مين سبب العركه دي؟ مش وقت مناقشه الاسباب يا عطيه. احنا ناخد بحقنا الاول وبعدين نبقى نبحث الاسباب. بقى ده اسمه كلام ده عادي يا جدعان. سلمونا الولد علي البشار نأدبه واحنا نرجع كافينكم شرنا. علي البشاري صاحب اخلاق. لو وزعوا اخلاقه على جمعكم تصبحوا بقدرة قادر اصحاب اخلاق. تبقوا نويتوا على الشر. الشر انتو ناسه واحنا جتته. اخلص اخلص انتو التنين يا خجر. ولد علي بشار تعال يا ولد. تعال بقول لك عاد. تعال ولد علي. احنا ما هنسلمش ولدنا لحد. ولدك ده اغبنا خاله. ولا انت نسيت دي عاد. ولد علي قول لي يا ولد تعاركت مع مين؟ مع عبد ماجد طبعا. تعال يا ولد عبد ماجد. تعال يا ولد. شيخ عطيه احنا ما بدناش الصلح. عبد الماجد ده يبقى ولد اخوي وعلي يبقى ولد اختي. وانت ايش اخششك في وسطينا عادي وش لك راض؟ شيخ عطيه وي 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 بالرجل بعيونك بقى وعمل له ولد غبي قوي طلع من القصب يغطي مرقاك. اخرس خالص ما تفتحش خشمك واصل. ولد عبد الماجد ولد علي هم دول هم دول التنين اللي بدكوا تتعاركوا وتدبحوا بعضيكم علشان بذمتكم بيخلك ترضي ربنا عادي عمايم على بهايم عالم طوب وطين. حط الضحك عم بتكتموها في حلوكم لاجل ما تبنوا الشط القوي. ما تضحكوا مع كريتين ليه؟ ما حاجة تضحك بجد. تضحك يا فجر. هم دول الاثنين اللي حيتسببوا في البلاوي دي كلها. علي البشار عكارة بطن اختي وعبد الماجد شم خلف اخوي. يخرب مطنكم وعاملين لي فيها جيوش وحرب وكرب والجنازة حرة والميت كلب وكلب اجرب كمان. وعهد الله انتو عالم ما حلتكم ريحة العقل. قرب يا ولد قرب. بوس راس ولد عمك وانت بوس راس ولد خالك. قرب يا زمان.